طالب الآلاف من المتظاهرين المحتشدين في ساحة التحرير بالاستقالة الجماعية لمفوضية الانتخابات بالإضافة إلى تنفيذ الإصلاحات الحكومية، مهددين باللجوء إلى خيارات تصعيدية ضد الحكومة والبرلمان إن لم تتم الاستجابة لمطالبهم. مراسل قناة الفلوجة قال إن الآلاف من أتباع التيار الصدري توافدوا منذ أمس من محافظات مختلفة واحتشدوا في ساحة التحرير وسط بغداد، مجددين مطالبهم المتمثلة بتغيير مفوضية الانتخابات، فضلا عن المضي قدما في الإصلاحات وتوفير الخدمات. ارفعوا الأعلام عاليا، نطالب أن يعلنوا استقالاتهم على الهواء الآن، وقولوا فورا فورا فورا.